الصحينة السرطان خبيث بيسري في جسد العرب وصفقة القرن أو كامب ديفيد أو أي أن كان الاسم فيروس بينقل المرض ده والخلاصة يا حضرات إن فيه شاعر جزمان هنا وقال الكلمة دي بس ما حدش اتلفت ليه غير قلة صغيرة الراجل ده طلع قال لنا أو قال للسادات في الوقت اللي كانت فيه المؤسسة الدينية الأظهر برعاست الشيخ عبد الحليم محمود بتبارك اتفاقية كامب ديفيد خرج هذا الشاعر اللي كان عنده رؤية وقال للسادات كل اللي هيعملوه إن دول ملهمش عهد ملهمش دين مش هنستفيد حاجة من الصلح ده خالص وقال له لا تصالح قال له لا تصالح وسمعوها الأحرار والمثقفين لكن يبدو أن الصرخة دي خفتت مع الزمن قال الشاعر أمل دونقل لا تصالح ولو منحوك الزهب أترى حين أفقع عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما هل ترى هي إشياء لا تشترى لا تصالح على الدم حتى بدم لا تصالح ولو قيل رأس برأس أكل الرؤوس سوى أقلب أخيك الغريب لقلب أخيك أعيناه عين أخيك وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها أثكلك لا تصالح سيقولون جئناك كي نحقن الدم جئناك كن يا أمير الحكم سيقولون ها نحن أبناء عم قل لهم إنهم لم يراع العموم في من هلك واغرس السيف في جبهة الصحراء إلى أن يجيب العدم إنني كنت لك فارسا وأخا وأبا وملك لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة كيف تخطو على جسة ابن أبيك وكيف تصير المليك على أوجه البهجة المستعارة كيف تنظر في يد من صافحوك فلا تبصر الدم في كل كف إن سهما أتاني من الخلف سوف يجيئك من ألف خلف فالدم الآن صار وساما وشارا لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة إن عرشك سيف وسيفك زيف إن لم تزن بزؤبته لحظات الشرف واستطبت الطرف لا تصالح لا تصالح ولو قال من قال عند الصدام ما بنا طاقة لامتشاق الحسام عندما يملأ الحق قلبك تندلع النار إن تتنفس ولسان الخيانة يخرص لا تصالح ولو قيل ما قيل من كلمات السلام كيف تستنشق الرئتان النسيم المدنس كيف تنظر في عين امرأة أنت تعرف أنك لا تستطيع حمايتها كيف تصبح فارسها في الغرام كيف ترجو غداً لوليد أن ينام كيف تحلم أو تتغنى بمستقبل لغلام وهو يكبر بين يديك بقلب منكس لا تصالح ولا تقتسم مع من قتلوك الطعام واروي قلبك بالدم واروي التراب المقدس واروي أسنافك الراقدين إلى أن ترد عليك العزام لا تصالح ولو ناشدتك القبيلة باسم حزن الجليلة أنت سوق الدهاء وتبدي لمن قصدوق القبول سيقولونها أنت تطلب ثأراً يطول فخذ الآن ما تستطيع قليل من الحق في هذه السنوات القليلة إنه ليس ثأرك وحدك لكنه ثأر جيل فجيل وغداً غداً سوف يولد من يلبس الدرع كاملة يوقد النار شاملة يطلب الثأر يستولد الحق من أضلع المستحيل لا تصالح لا تصالح ولو قيل أن التصالح حيلة إنه الثأر تبهد شعلته في الدلوع إذا ما توالت عليه الفصول ثم تبقى يد العار برسومة بأصابع الخمس فوق الجباه الزليلة لا تصالح ولو وقفت وقفت ضد السائل فكل الشيوخ والرجال التي ملأتها الشروخ هؤلاء الذين يحبون طعم الثريد وامتطاء العبيد هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق عينهم وسيوفهم العربية قد نسيت سنوات الشموخ لا تصالح فليس سوى أن تريد أن تفارس هذا الزمان الوحيد وسواك المسوخ لا تصالح لا تصالح لا تصالح